أعزائي مشاهدي قناة وصفات شرقية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم. سامعين صوت الشتاء أول؟ أنا النهاردة هعمل لكم طريقة عمل السمك الصيادية بالطريقة الدمياطي. طبعا الشتاء النهاردة جامد جدا لو حضراتكم سامعينه، وكمان النور مقطوع وبصور لكم بالفلاش بتاع التليفون. هقول لكم مقادير السمك الصيادية. معانا سمك لوت متنضف كويس وغسلينه بالملح والليمون والخل زي ما حضراتكم شايفين، ومعانا بصل متقطع مكعبات صغيرة، ومعانا ملح وفلفل وليمون، ومعانا زيت وميه عشان الميه طبعا بتاعه الرز وبتاعه السمك الصياديه. اول حاجه بنعملها ان احنا بنحط الزيت. انا هعمل في الحله مره واحده علشان دي اللي هطبخ فيها الرز، وبعدين اوريكم هنعمل الصياديه ازاي. اول حاجه بنحط الزيت بالطريقه دي، وبنبتدي نحمر البصل فيه عشان نعمله اللي هو اللون الغامق شويه. هوري لحضراتكم اهم حاجه ما نغمقوش قوي علشان ما يبقاش طعمه مر. نحط له شويه زيت كمان. دي اهم حاجه عندنا في طريقه السمك الصياديه، هي البصل بتاعها. احنا بنمسكه نقليه كويس، يتحمر كويس لغايه لما ياخد اللون الذهبي الغامق. اهم حاجه ما نسيبوش يتغمق قوي، علشان لو اتغمق معانا قوي هيمرر لنا طعم الشوربه بتاعه السمك. ونفس البصليه دي اللي احنا بنقليها هي نفس البصل اللي احنا هنعمل بيه الرز وهنعمل بيه السمك الصياديه. وده شكل البصلايه معانا زي ما انتم شايفينها، بدات تصفر، بس بنغمقها شويه بالطريقه دي عشان تعمل لنا الصياديه تكون لونها مغمق شويه. وزي ما قلت لكم ان ده احنا هنعمله النهارده بسمك لوت، وممكن ينفع باي سمك يكون كبير، يعني ممكن قاروص او ممكن بوري او ممكن سمك بلطي. المهم يكون السمك يكون سمك نوع كبير، بس انا النهارده هعمله لكم باللوت. وبس زي ما انتم شايفين معايا البصليه بدات تصفر بالطريقه، بنغمقها شويه بالطريقه دي. اهم حاجه نقعد نقلب فيها، ما نسيبهاش مده طويله علشان ما تغمقش معانا. لو غمقت قوي هتبقى طعمها مر معانا في طعم الشوربه او طعم الرز. احنا بنعرف ازاي ان هي كده هتبقى معانا مظبوطه لما نبتدي نحس ان لها صوت خرفشه في البصلايه بتاعتها وهي بتتقلى، يعني ان هي صوتها بقى ناشف شويه، بعدش البصلايه طريه وفيها ميه زي اول ما بتحطيها على النار. احنا هنشيل البصلايه دلوقتي نحطها في طبق لغايه ما تبرد، ونعملها في الكبه نفرمها ناعم جدا علشان الشوربه. والزيت اللي فاضل معانا ده زيت اللي احنا بنقلبه، ده هنزوده شويه زيت صغيرين ويبقى ده الزيت بتاع الرز بتاعنا. عشان كده انا بقليها في نفس الحله اللي انا هطبخ فيها الرز. بقت معانا البصلايه باللون اللي انتوا شايفينه ده، هنبتدي نشتغلها من الزيت بتاعها كده. طبعا دول كانوا معانا بصلتين كبار، لو انت عايزه تكبري الكميه زي ما انت عايزه تعمليهم 3 بصلات 4 بصلات زي ما انت عايزه، عشان زي ما انا قلت لكم لو عايزه تخزنيها في برطمان وتعينيها في التلاجة تبقي تستعمليها في اي وقت. ده كده البصل هنسيبه انا ينعم، هسيبه ما يبرد واعمله في الكبه لغايه لما انعمه واوري لحضراتكم. دلوقتي بننزل بالميه على الزيت، بس طبعا لما الزيت بس يهدى شويه هحط الميه على الزيت وتبقى دي الميه بتاعه الرز. دلوقتي يا بنات انا هحط الملح بتاع الرز طبعا حسب كميه الرز اللي انت عاملاها في الميه. ودي دلوقتي برضو الميه بتاعه السمك حطيناها، بنحط برضو شويه ملح فيها، واللي بنحط هنا فلفل على برضو على الميه بتاعه الرز، وشويه فلفل برضو على الميه بتاعه السمك. دلوقتي انا هدق البصلايه واجي احط شويه برضو هنا وهنا واوريكم اللون بتاعي يبقى ايه، وبعدين نحط الرز. احنا دلوقتي هنحط البصله بعد ما دقناها بالشكل ده، بعد ما حطيناها في المفرمه وفرمناها بالطريقه دي، بنحط البصل بتاع الرز، وبرده بنحط البصل بتاع الشوربه بتاعه السمك. طبعا هي لما الميه بتاعتهم بتغلي بتدينا اللون
اللي هو اللون الاحمر بتاع اللون اللي هو لون الصياديه. انا مش هحط السمك هنا على الميه بتاعته، على الشوربه بتاعته المفروضه، الا لما يبقى الميه بتاعته تغلي كويس. دلوقتي برضو انا هغسل الرز واقوم حاطاه على طول على الميه بتاعه الرز. زي ما انتم شايفين معايا كده بدات الميه بتاعه الرز تغلي. احنا هننزل عليها بالرز بتاعنا. احنا دلوقتي حطينا الرز في الميه بتاعته بالطريقه دي، وطبعا احنا ظابطين الملح بتاعه وحاطين له شويه فلفل. دلوقتي انا هغطي عليه بالغطا بتاعه واسيبه لغايه لما يستوي واوري لحضراتكم بيبقى الشكل النهائي بتاعه ايه. وزي ما احنا شايفين مع بعض الميه بتاعه السمك برده غلت بالطريقه دي كده. هنزل عليها بالسمك. السمك انا مش مقطعاه للاخر، يعني مش فاصلاه عن بعضه، انا سايباه يعني زي ما انتم شايفين كده مشبوك في بعضه. بس اول ما بنزل عليه في الميه السخنه، اول ما بنزل عليه في الميه بتاعته هو بينفصل عن بعضه بالطريقه دي كده. هو طبعا السمك ما بياخدش كتير عقبال ما بيتطبخ، لانه اصلا ما بيعوز وقت كبير في طبيخه. والوقت هبقى اظبط ملحه بعد ما يغلي تقريبا 5 دقايق، وبعدين اعصر له الليمون بتاعه. والوقت بعد ما السمك قعد تقريبا 5 دقايق على النار واستوى بالطريقه دي وظبطنا الملح بتاعه، الوقت هنحط له الليمون. دول تقريبا 3 ليمونات وسط، بصفيهم بس عشان لو فيهم بذر بالطريقه اللي انتم شايفينها دي. برده هسيبه ياخد غلوتين، يعني برده بتاع دقيقتين، وبعدين اطفي عليه ويبقى كده السمك بتاعنا خلص. بس اهم حاجه ما نغطيش عليه، يعني ممكن تحطي عليه مصفى او اي حاجه بحيث ان هو ما يتغطاش، عشان ده نوع سمك يعني، فالسمك المفروض ما بنغطوش هو على النار. احنا دلوقتي خلاص السمك معانا خلص، هندفع عليه بالطريقه دي كده. هو قعد تقريبا 8 دقايق على النار، وحصرنا له الليمون بتاعه، والرز هنهد عليه بالطريقه دي. خلاص اتشرب الميه بتاعته، وان شاء الله هوريكم الشكل النهائي بتاعه بيبقى ازاي. وزي ما حضراتكم شايفين ده الشكل النهائي للسمك الصياديه بالطريقه دي بعد ما انتهينا منه. وممكن كمان حضراتكم تقدموا معاه سمك مقلي، عشان يكون تقديم اليوم عامله لكم من صنفين، من سمك صياديه وسمك مقلي. وده شكل الرز الصياديه، بيكون لونه بني غامق، ويفضل ما يكونش لون الرز ابيض اللي هو الرز الابيض بتاعنا، عشان بيكون السمك الصياديه افضل، اللي هو الرز الغامق بيكون افضل مع السمك الصياديه. والوصفه دي ما فيش محافظه في جمهوريه مصر العربيه بتقدمها غير محافظه دمياط ومحافظه بورسعيد، ولكن يعني محافظه بورسعيد بتقدمها بشكل مختلف يعني نسبيا. اتمنى ان تنال اعجابكم، وشكرا لكم، واشوفكم في حلقه جديده ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.